لجين ما عجبها شيء كله من هالشيء كلياته، بس بدها الزعتر. كريم، كريم كراميل. بدي الزعتر. دوري لا. بدي الزعتر. حاولت كثير حتى تلاقي ورقة الزعتر بس ما لقيتها، آخر شيء سحبت الصحن، ملت، كلت وملت وجه. يلا المرة رح نسمح لك تاكلي معلقة واحدة، تمام؟ وحدة. بس رح ترجعي تسحبي وشو بيطلع لك رح تاكلي. انت عمالك تغشي، يلا كلي معلقة. ايه هي يلا. لجين الغشاشة. شطورة لجين، ها. طيب رجع المعلقة لهون. طوينا المعلقات، تمام. أنا طيب. هالمرة صار دوري. لا لسه لجين، لجين بدنا نعاقبها لجين. لجين شلون طعمية؟ لجين طعمية. يلا اسحبي لجين وحدة.